صباح الخير الناس الكل. الحاجة اللي نحب نبدأ بها هي إني نترحم على روح ال11 صغير اللي توفى واللي هما ولاد تونس، واللي للأسف ذنبهم الوحيد اللي هما تولدوا في بلاد كيما تونس اللي هي بلاد فاشلة على بأتم معنى الكلمة بكل المقاييس على جميع الأصعدة والمستويات. صغار هذوما شو الناس الكل، ومانيش هنا اللي باش ندافع على إطار طبي لا على إطار شبه طبي لا على حتى حد، خاطر مهما كان اللي غلط لازم يخلص، وما فما حتى حد في الدنيا هذه فوق القانون. انا هوني اليوم باش نحكي لكم على حاجات تصير في السبيطارات، ماهيش سبب في موت 11 ولا 14 ولا 100، هي سبب في موت الالاف والالاف كل يوم. اي نعم، هي سبب في موت الالاف والالاف كل يوم. نبداو بالحاله هذه. اذا كان انا باش نحكي لكم الفيرسيون اللي خرجتها وزارة الصحة في شخص مديرة الصحة اللي قالت جرثومة موجودة في السيرة. دونك أنا كطبيب مشيت شفت الصغيرات، شفت اللي حالتهم تقتضي اللي هما لازمهم سيرو، باش نقرب الناس كل يعلقوا لهم سيرو. طلبت من الفرملي اللي معايا اللي هي حاجة بنال باغمي لي تاش نتاعو، حاجة يعمل فيها كل يوم، إنه يمشي على سيرام. تنقل للفارماسي نتاع السبيطار، جاب سيرام الأصل فيه إنها تكون متعدي على 99 ألف تحليل، ومتأكدين اللي ما فيهش جراثيم، اللي ما فيهش أغلاط، اللي ما فيها حتى شيء، واللي هي ستيريل للعباد اللي نجموا يفهموني، معناها خالية من الجراثيم. دونك علق هو البوش هذيك، تعديت في دم الصغار، طلعت فيها جرثومة مناعتهم ضعيفة. عملت لهم حاجة اسمها شوك سبتيك اللي هو تواجد الجرثومة في جميع أجزاء البدن، واللي وفات للأسف بالفاجعة هذه وبموت صغيرات هذوما. الذنب هنا ذنب شكون؟ ذنبي انا اللي قلت له برا امشي يكتب لهم سيرام، والا مش انا معناها كشخص، ذنب الطبيب اللي طلب منهم انه يمشي يكتب لهم سيرام، ذنب الفرملي اللي عداهم، ولا ذنب العصابات اللي قاعده تجري في دويات بابخس الاثمان وما همش متاكدين منها؟ علاش؟ خاطر وزاره الصحه وزاره فالسه في ميزانيه 2019. نجموا نثبتوا من كلامي ميزانيه نتاع وزاره الشؤون الدينيه وميزانيه وزاره الصحه بتخيس قد من مش من اقل الميزانيات، هي ربما اقل ميزانيه. دونك هذا الكل واللي صار الكل ماهيش حاله معزوله. نجم نحكي لكم ما اكثر وما افظع. نجم نقول لكم اللي عمليه القلب نتاع الصمام الابهر اللي كانت تتعمل في تونس توقفت. علاش؟ خاطر الوزاره ما عادش عندها الحق باش تدفع حقها. عمليه القلب المفتوح توقفت. نجموا تخيلوا معايا اكثر من 300 مريض يستناو في العمليه هذه، بخلاف الحالات اللي باش نكتشفوها في الايام القادمه واللي كل يوم نكتشفوها، اللي هما عندهم مشكله في الصمام الابهر ولازم يتبدل. هذوما كلهم ما همش يعملوا العمليه، وللاسف الشديد بعد ايامات باش يسمعوا بهم توفيوا، خاطر ما عادش عندنا حتى حلول. نجم نحكي لكم زاده تجربه عشتها وريتها، رغم اللي انا مازلت صغيره ومازلت ستاجير في سبيطار جامعي كبير. وقت اللي يكثر الديبي لوجوا على غون ستيريل ما نلقاوش. 9 10 مرضى مطيشين باش تحميهم، خاطر انت يدك فيها جراثيم لازمك تلبس قون باش تحميهم، ما تلقاش. الاصل فيه القون نستعملوها مره واحده والمريض واحد ونطيشوها باش ما يتمش العدوى. يبقى نستعملوا القون، نصبوا عليها شويه داكا باش نقتلوا الجراثيم اللي في اليدين، ونمشيو نخدموا بها المريض اخر. ما خير ولا نخليو ساقه محلوله ودمه يجبد برشا. في بالكم في سبيطار الصغار السكانير عنده سنوات ضوئيه مكسر. تعرف شنو هي عملوا كي يبداو كايرجون؟ يلموا الصغير يلفوه ويحسوه في دم ويجريو بيه لسبيطار صالح عزيز، على خاطر ما فماش امبيلانس. وسبيطار صالح عزيز هو سبيطار الاورام الخبيثه، بعيد عليكم الشر وربي يشفي الناس الكل. ما مش لازم نحكيو عليه، على خاطر كوارث اللي قاعده تصير في السبيطار هذاك. ما فماش دويات، ما فماش رعايه، ما فما حتى شيء. طب اللي غاديك مساكن بأتم معنى الكلمه، ومانيش ندافع عليهم، خاطر تنجموا تمشيو تشوفوهم كيفاش قاعدين يخدموا، كيفاش الديبي قوي على الاخر، وما فماش طبه وما فماش اطار شبه طبي باش يقوم بالناس هذيك الكل، ما فماش بلايص باش يرقدوا الناس هذيك الكل. ينجم واحد يستحق يرقد وما عندوش بلاصه للاسف. وليه ربي. تحبوا نزيدكم به الطب اللي احنا نقراوه في الكليه، اللي حطوا الاسس نتاعو من القديم، العرب للاوروبيين لزاميريكان الكل، هذاك الكل طب نوع. والطب اللي قاعدين نمارسوا فيه في سامحوني في السبيطارات طب اخر جمله. تمشي تقول لهم علاش ما قريتونيش هكا ما شفتش؟ الله غالب يقول لك هذيك تونس شحالنا. مش لازم عاد نحكيو على اقسام الاستعجالي وعلى الانعاش وعلى الصغيرات اللي ما يلقاوش بلاصه في الانعاش وترسيلهم مساكن يمشيو يلوجوا في البريفي، هذا اللي والديه عندهم فلوس. انا علاش نحكي في هذا الكل؟ ثم طب كبار، وكي نقول كبار مش كيما استاجيرات اللي نتوما نتفهم، يعني برشا بتقول لك ما يعديش عليا استاجير، ما يشوفنيش استاجير، شني شافه في حياته، ما عندوش خبره. 30 و40 سنه يخرجوا من السبيطارات.
يسافروا ويخدموا لبرا، الاكيد ما همش يلوجوا على وضعيه ماليه احسن معناها خاطرهم فانت كارير ابخي تو معناها. اما يخرجوا علاش؟ خاطر يقولك قبل ما نكمل انا كاريري خليني نطبق الطب الصحيح مره في حياتي، خليني نخدم بليزوتي والماكينات والحاجات اللي لازمني بالحق نخدم فيها، خلي يكون السوسي نتاعي الوحيد اني نداوي المريض مش اني نداويه، واني نلوج له على بلاصه في الانعاش، واني نلوج له منين يجيب الدواء، واني وهذا الكل معناش فيه مزيه. خاطر للاسف هذيك هي الحال في تونس، والدومينات الكل وجودي بيا الكل تعاني، ما فما حتى دومين سالم ولله الحمد. احنا في السبيطارات بعد ما يخرجوا الطب هذم الكل شكون يعلمنا؟ ما بقى حتى حد باش يعلمنا الطب الصحيح. بقاو كعبتين وكعبة اللي انا بالحق من نحب نشكرهم، خاطر الصحة العمومية واقفة عليهم ومازالوا يضحيوا بوقتهم بعائلاتهم كما قالت، يخدموا تحت الانقاض باش يعلمونا كيفاش نحاربوا على الطب، باش يعلمونا كيفاش نكونوا قويين وكيفاش نجموا نكملوا بالصحة العمومية، رغم اللي للاسف هي ماهيش باش تكمل الصحة العمومية. شنو هي الحل اللي يلقاوه؟ الوزير يستقيل، على اساس استقالة الوزير هي اللي باش تحل لنا المشاكل الكل. شنو هو الحل اللي يلقاوه؟ الهرسله، التهديد، ستاج نون فاليدي، باش نقصوا لك الشهريه، باش نعملوا ديجا نصور لكم تفرجتوا في الفيديو نتاع القرصه اللي خذتها الممرضه خاطرها تحكي في الواقع مسكينه. دونك هذيك كل شيء، هذيك الدنيا الكل اللي احنا نجموا نعملوها، وهذيك الدنيا الكل احنا نجموا نواجهوها، قطع الارزاق هذيك الكل. دونك الوزير كي استقال ما حلش المشكله، والمشكله عمرها ما هي باش تتحل مادام نحنا ساكتين على الصحه العموميه وعلى قاعد يصير في الصحه العموميه. واذا كان مثلك عبد في السبيطار ينجم يكون اهمال طبي، اما ينجم يكون اهمال نتاع منظومه صحه كامله. يعني انا كي يجيني واحد في القاغد استوبالجيك حاجه تنحي له وجيعه سهله برشا، معناها كل سبيطار لازم نورمالمون عنده من هالالاف، وقول له ما عنديش، يهبط يشري من الفارماسي دو نوي، وساعات يجيب لك 3 و4 و5 المواطنين مساكن ويقول لك اسمع خليهم عندك باش كي يجي مريض يستحقها وكعديله. هاكا ما نحبش نطول عليكم، حكيت لكم غيظ من فيض من اللي قاعد يصير في سبيطارات تونس الكل للاسف. وللاسف الشديد هذيك هي اللي نعانيو فيه نحنا واللي تعانيو فيه نتوما المواطن والمريض. صحيح انا نعاني معاك في السبيطار ونضرب معاك ونقعد في الليل وكل شيء، اما من بعد نروح على روحي. هذا اللي يعاني فيه، ولا حتى كان بتقاعد ولا حتى كان ماهوش نفس معاناة المريض مسكين اللي ما يلقاش دواء، الام اللي ما تلقاش سكانير لولدها. الغالط في هذا الكل لازمنا نفهموا باهي اوكي اهمال طبي طبيب والا فرملي يتحملوا جزء من المسؤوليه متفاهمين، اما راهو الاصل في هذا الكل هو العصابات اللي تعدي في دواء فاسد، هو العصابات اللي تعدي في بنش فاسد، هو العصابات اللي قاعده تسرق في الصحه العموميه وتسرق في كل شيء، باش المواطنين ما يجيش نهار ويلقاو باش يداواو، باش ما يجيش الصغير ويتعدلوا ابسط الحاجات في الطب واش سيروم ما فيهش جراثيم. دونك سامحوني كان طولت عليكم، وبعد هذا الكل جوست نحب نقول لكم كلمه بركه، بربي خلينا نقفوا للصحه العموميه. طب وحدهم ما ينجم يعملوا شيء، الاطار الشبه الطبي وحده ما ينجم يعمل شيء، لازم المواطنين معانا. الامهات هذه راهو حتى شيء راهو اللي قاعد يصير في الحلول اللي يلقاوها، الحل يلقاه الوزير يشدك 10 سنين يقول لك اقعد 10 سنين نخدم في تونس بالسيف عليك، نقعد 10 سنين في تونس عليه باش العباد تموت باش ما نجم نعمل لهم حتى شيء. شنو هي الحلول اللي انتم قاعدين تلقاو فيها للصحه العموميه؟ ضربه اثنين جايبين لنا وزير 11 وزير في 7 سنين، 11 وزير لا واحد فيهم ينجم يعني من 11 وزير في 7 معناه كل حاجه قد 7 شهور. شنو هي الحاجه اللي نجم يعملها وزير في 7 شهور؟ بربي يحطوا اهل المهنه، يحطوا اهل الدومين، ويزيونا بلا سياسه، عملوا سياسه في كل شيء كان في صحه المواطنين. في الاخر بالكل جست نحب نقول الله يرحمهم، الله يرحمهم، وان شاء الله ولدهم ما يسلموش في حقوقهم ويشكيو. في الاخر باش يطير فيها راس ولا زوز كالعاده وترجع الماكينه تدور، اما على الاقل كل واحد يشد صحيح من المنبر نتاعو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.